رجع. يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد. المهم اليوم جيت باش نتكلم على ما شفتو في اول الفيديو. كنت حطيت لكم واحد المقطع يعني موحد يعني الخرجة داروها البارح. خرج واحد الكم هائل في مدينة طنجة بالذات البارح في الليل. خرجوا باش يستنجدوا الله سبحانه وتعالى زعما باش يهز عليهم الوباء واللي وهاد الفضيحة اللي ولدت فينا الخوف على البلاد ديالنا، اللي كنشوفوا ان ماشي الوباء اللي غادي يقتل الشعب المغربي، ولكن اللي غادي يقتل ويريب البلاد هو فئة مكونة من اشخاص جاهلين كيظنوا ان الخروج ديالهم وانهم يذكروا الله غادي الله يهز عليهم هذا الوباء. ولكن للاسف الشديد الوباء خاصه وعي علم ودرايه. خاص هذا الوباء ماشي وباء عادي بحال يعني بحال شي برد غادي يصيبنا، ولا راه وباء خطير، راه خطير. المهم حنا تصدمنا في هذا الفعل. صراحة ما لقيت ما نقول بهدلونا حدا الشعوب الأخرى، ما غاديش نقول شعوب الغرب ولكن الشعوب المجاورة. شوفوا غير الجزائر ما دارتش هاد الفضيحة اللي داروها، وما دارتهاش تونس، ما دارتهاش مصر اللي فيها تهي يعني مرضى تونس. يعني فين ما مشيتو راه كاين الوباء، ولكن الناس ما خرجتش، ما دارتش هاد الفضيحة اللي داروها البارح. يعني شوف هاد الناس اللي خرجوا يعني فين بغاو يوصلوا. احنا الحاجه اللي غادي تبقى فينا هو ان الناس الابرياء هما اللي غادي يمشيو فيها. ما الا كان غادي يمشي فيها هاد الشيء، هاد الناس اللي خرجوا يعني فمن الاحسن انهم يموتوا. لان واش السلطات دارت الخدمه ديالها؟ ما خلات، ما دارت يعني دارت انذارات، خرجوا العسكر ما خلاو، ما داروا مع هاد الناس. يعني ما طفح الكيل، بنادم ما عندوش فين يزيد. يعني علاش حنا نوصلوا راسنا لهاد راه الشعوب يعني المتقدمه مثل اسبانيا، ايطاليا، فرنسا، وما قدوش على هاد الوباء. راهم جالسين في ديورهم، الناس كاملين جالسين في ديورهم وهكا. والعدد ديال الوفيات والعدد ديال المرضى غادي وكيطلع، الارقام غاديه وكتطلع. كيفاش في اسبانيا في نهار طلعت 1000 ديال الناس اللي زادوا غير في نهار واحد، 1000 ديال المرضى. وناضوا اسيدي قال لك يستنجدوا بالله، الله سبحانه وتعالى. بغيت تذكروا غير في الدار. ربي فين ما تدور وجهك غادي تلقاه، ماشي حتى نخرجوا عاد الله غادي يشوفنا، ولا حنا نكونوا مغطيين زعما في الديور ما كيشوفناش حتى نخرجوا من ديورنا عاد نبانون الله تذكروا بلا وباء. الانسان ماشي حتى يعني ربي يطيح عليه يعني شي بلاء ولا يطيح عليه عاد ينوض يذكر الله. ذكر الله خاص يكون دائم، ماشي في يعني غير في وقت الشده اللي نوضوا نهلهلوا بالله الله اكبر والله. فهذا الشيء راه خطير. ما تبقاوش تلعبوا بالحياه ديال الاشخاص، الناس الاخرين اللي ما عندهمش مساكن لا ذنب، ما عندهم حتى شي دخل في هذا الشيء. يعني كتخرجوا هذاك الشيء اصلا، هذيك يعني الخرجه ديالكم اللي درتوها البارح راها اصلا خطيره. راه البارح راه يكون بزاف ديال الناس اللي تعاداو يعني يكونوا اشخاص مرض من هذا الوباء، وشخص عاد الاخر. يعني هذاك الشيء ما درتوش لله، بالعكس.
بالعكس، لان الانسان خصو يحاول ما امكن يخدم عقله في الاوقات الصعيبه، سيرتو في هذا الوقت راه ما فيهش الضحك. دول العالم كتدمر يوم على خوه، الاقتصاد ضاع، كل شيء ضايع، كل شيء ساد، كل شيء يعني كتخرج برا كتخاف كتلقى راسك بحال الا انت بوحدك في الحياه، انت بوحدك اللي عايش. كيفاش نتوما بهاد الجهل ديالكم، بهاد يعني الرجعيه ديالكم وصلتوا لهاد الحاله انكم ديروا واحد الفئه ديال الجهاله خرجوا البارح؟ ما لا اله الا الله، ما يمكنش حنا نسكتوا على هاد الشيء، ما يمكنش. حنا هذيك بلادنا وكنفتخروا بها، وانا اصلا يعني حنا عندنا عاد شوق اننا نوليو لبلادنا ونشوفوا اهلنا. كاين عندنا فيها عائلات، عندنا فيها ناس كنعرفوهم. كيفاش الانسان ينوض ويحرض الناس ويخرجهم بهذيك الطريقه ويقول لهم اجيوا باش نذكروا الله، هذيك الطريقه راها اخطر طريقه باش العدوى تنتشر بسرعه فائقه. لان العدوى راه ماشي بحال البرد تلصق يعني ببطء. راه العدوى كتلصق بواحد السرعه اللي حاروا فيها علماء العالم، حاروا كيفاش هاد العدوى. راهم غير 3 ايام ولا 4 ايام توصلوا ان هذيك العدوى كتبقى في الهواء 4 ديال السوايع الى عطس الانسان. انت تفوت في ديك الجهه اللي عطس فيها تقدر تهز العدوى، وما بالك انك دير واحد الجيش وتخرج به برا وتجمع يعني لا اله الا الله. هذا الشيء راه لا يبشر بالخير. خاصكم تحضروا نفوسكم. انا بغيت نادي هذه الرساله، عندي لاشين خاصني ندير رساله نخرج بها، خاص على الاقل يسمعوني الناس اللي كيعرفوني، الناس اللي يتابعوني. هذا الشيء لا يبشر بالخير. الانسان خصو يحضر عقله. ربي ما قالش هذا الشيء. ربي عبدوا، حنا ما قلناش ما تعبدوش، تذكروا ما قلناش ما تذكروش، ولكن ماشي بهذه الطريقه. ان الانسان راه ما يمكنش انت تطلب الحاجه وتجيك. الا تقول يا ربي يا ربي بغيت نمشي ما عرفتش فين نمشي نحج ولا نمشي هذا، غادي ربي غادي يدير لك الجنحان ولا ما نعرف. لا، يعني العلم اشنو دار العلم؟ دار انك تمشي تركب مثلا في الطائره ولا. يعني العلم هو اللي دار لك الطائره، العلم هو اللي دار لك المواصلات باش توصل ديك البلاصه. راه ماشي طلب الله وغادي توصل ديك الساعه. يعني راه خاصك العلم هو اللي وصلك لديك البلاصه. لهذا راه الدين راه ماشي بوحدو باش نتايا تحس براسك انت صافي راك بالدين راك صافي قضيت على كل شيء. الدين والعلم، العلم راه مهم. الانسان خصو يكون واثق، يكون عنده يعني ما عارفش واحد المرض قرا عليه. راه دابا يعني بزاف ديال الناس راهم يهضروا عليه. يعني راه كاين لي زانفورماسيون كافيه باش تعرفوا على هاد الوباء. هاد الوباء راه ماشي وباء عادي، والانتشار ديالو راه ماشي ببطء، الانتشار بسرعه فائقه. يقدر يهضر معك الانسان وهو فيه العدوى، غير بديك الهضره تقدر تهز منه المرض. على داك الشيء كيقولوا الانسان اللي فيه العدوى خصو يدير الكمامه على فمه، علاش؟ باش مين يهضر ما يقدرش يعني ما يتسببش بواحد ما يتسببش بالمشكل للانسان اللي كيهضر معاه. والناس يعني العالم حار في هاد الوباء، تجيو نتوما تخرجوا بكل سهوله وتجارة وهذا وعادي والناس مداحسه وغاديه وزعما راه حنايا شوف البلد الوحيد اللي شجاع وما كيخافش وخرجنا وهذا. زعما حنا على ما شفنا كتبقاو تقولوا البلاد وحنا ما عندناش وحنا هادي والظلم وانتوما السلطات دارت ما فيه الكفايه. السلطات عيات ما تزكي عليكم، عياو ما كثروا مساكين من العسكر، كثروا عياو وانتوما اللي ما مكلخين. وانا ما كنعممش، راه فئه من الناس هذوك اللي خرجوا البارح راه زعما الصراحه لا اله الا الله. راه الانسان خصو يرجع عقلو لبلاصتو. حاولوا ما امكن تصرفوا بواحد طريقه سليمه. الا ما حسيتش براسك حس بالناس اللي
اللي معاك في الدار، انت خرجت باش تجيب لهم الهلاك للدار. لماذا؟ باش تمشي فيها انت بوحدك؟ خصك تدي معاك فئة من الناس. علاش هكا؟ ربي ما يبغيش، ربي ما يبغيش الظلم هذا. راه ظلم في حق الانسان الاخر، في حق الانسان اللي ما عندوش ذنب، راه ظلم. ان الله قال لك حرمت الظلم على نفسي وجعلته محرما بين عبادي. وكيفاش نتوما مشيتوا؟ هذاك راه ظلم انت ارتكبتوه البارح. راه لا يمكن، انا ما يمكننيش نسكت، انا ما يمكنش انني نشوف هاد الامور ونسكت عليها. عندي قناه، اللي بغى يقول راه هادي واش دخلها ولا انا يدخلني. يدخلني. انسان قال لك الساكت عن الحق شيطان اخرس. انسان خصو يهضر. الا هضرت انا وهضر الاخر وهضر الاخر وعطينا الاصوات ديالنا كاملين، نقدروا نغيروا شويه، نغيروا واخا غير واحد الربع من دوك الناس اللي داروا هذيك الفضيحه البارح. الانسان خصو يحضر عقله في هاد الامور. وهاد الوقت الراهن اللي راحنا نعيشوه صعيب. حنا راحنا نعيشو صعيب، واحد الوقت صعيب. سيرتو حنا الناس الجاليه المغربيه اللي حنا في اوروبا، حنا راحنا مغربين وزدنا تغربنا الضعف ديال الغربه اللي راحنا مغربينها. مغربين زدنا هاد الحجر الصحي. زدنا تغربنا، بقينا في الدار وحسينا بقيمه البلاد. حسينا. وحنا ما بغيناش البلاد ديالنا تمشي تضيع. حنا بغينا نشوفوا بلادنا ونجيو نشوفوا الاهل ديالنا، وبغينا نوليو لبلادنا. لان فوقاش تحس ببلادك في اصعب الاوقات، في اصعب الاوقات. واخا ما خصنا حتى شي خير الحمد لله، كل شيء موفر هنا، كل شيء. اي حاجه تعيط، مرض راه يجي عندك الطبيب حتى للدار. ما عندناش خصوصيات الحمد لله. الحمد لله. يعني كل واحد ربي عطالو فين يعيش. هذا الشيء ربي هو اللي فرق انسان، خلق وفرق الله سبحانه وتعالى. ولكن احنا محتاجين لبلادنا، محتاجين نجيو ونشوفوا العائلات ديالنا. ما يبقاش بنادم يخرج بالجهل ديالو بالرجعيات ديالو. يعني هذا التفكير راه حتى في العصر الحجري ما كانش هذا التفكير. سبحان الله. الناس ما عرفتش، الناس الدول الاخرى غاديه وكتقدم وغاديه وكتشوف لقدام، وانتم غاديين وكتاخروا. وما كنعممش، كنهضر على فئه من الناس اللي دايرين الفتنه في البلاد. حشومه عليكم. راهم كاينين الناس كبار مساكين ما عندهمش لا حول ولا قوه، ما عندهمش مساكين. علاش بغيت تموت؟ موت بوحدك، وكاينه ألف طريقه باش تموت. ماشي الوباء هو اللي غادي يقتلك وانت اصلا ميت. بهذا التفكير الرجعي اللي عندك راك ميت اصلا. لهذا راه حنا كنتوسلوكم في، يعني في وجوه دوك الناس اللي باقيين، الناس اللي فيهم الخير، والناس اللي باغيين الخير لهاد البلاد، وباغيين الخير للمغرب، ما باغيينهاش تريب. هذا الشيء اللي غادي نقول. ونتمنى ان شاء الله يكون وصل صوتي. والى اللقاء. دمتم في رعايه الله وحفظه، والى اللقاء.